ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى الشمس طالعه كده وحاميه قوي، فقلت اطلع بقى الانتريه بتاعي كده بره الشلت بتاعته كده اهويها واعمل روتين يومي كده بسيط. هنا الكنبه الصغيره كده ابتديت ان انا اشيل الشلت بتاعتها واحط حاجه حاجه كده في البلكونه، وادي الكنبه الكبيره برضو هناخد الشلت بتاعتها كده وهنبتدي ناخدها نرصها. انا برصهم كده على السور واحد ورا التاني كده، شوية كده في البلكونة قبل ما بروق وبخلص وكده وكنيس. فهبتدي ان انا احط واحد واحد بقى كده، انا رصاهم. الشمس حلوة ان هي ايه، قبل ما بخلص وكده بروح مرجعاهم تاني يعني. هنا بقى الحاجات الصغيرة دي ابتديت ان انا المها كده على جنب، علشان في طبعا الاولاد مطرح ما بياكلوا شيبسي لب الحاجات دي فبتقع بين الشلت كده، فانا بعملها بالمكنسة كده اهو. انا على طول يعني ايدي فيها على طول، عشان عارفة ايه في اطفال صغيرة وكده فدايما يوقعوا حاجات بتبقى بين المسامات. بعمل الاول كده بالمكنسة وبعد كده بجيب ايه الفوطة كده، بدي تنفيضة سريعة كده. ده حاجات اللي هي اليومي او كل يومين انا بعملها كده كده قبل ما بكنس. كده خلصت كله بقى كنبتين ودخلت على الكراسي كده برضو نفس الحكاية. كده بقى انا خلصت الكراسي كده وقلت بقى ايه اعمل تجهيزات بسيطة كده للعيد، ان انا اشيل الستاير وابتدي اغسلها كده واشيلها، عشان ايه ابتدي اشوف ورايا ايه تاني بعد كده اعمله، بخف الشغل يعني من عليا قبل العيد. فشلت بقى ايه الستاير من الصالة ومن الاوض واوضة اطفال، ودخلت على الاوضة بتاعتي برضو شلت الستاير واحدة واحدة كده، قلت اغسلها واشيلها وعشان اشوف هعمل ايه تاني. كده انا بشيل. دخلت بقى على الغسالة بقى، لازم افتح الغسالة، لازم الاقي غسيل، ما ينفعش كده افتحها ما الاقيش فيها غسيل، قربت تطفش مننا يعني. فشلت الغسيل بقى وابتديت احط ايه الستاير، قلت اشغلها كده قبل ما اشوف ايه ورايا تاني. حطيت كده الستاير وظبطت الغسالة، قلت بالمرة اخلص يعني اولع عليهم الغسالة وبعدين اشوف الحمام كده على السريع قبل ما ابتدي اخش المطبخ. طبعا البيت اللي فيه اطفال صغيرين فلازم الحمام ده يومي كده ايه بيتعمل. هنا بقى ايه بعد ما خلصت الحمام كده فرحت ماسكه الزجاج بتاع الحمام المرايه يعني. عندك ملمع عايزه تلمعي بيه عادي، بس انا حابه اديكي فكره ان احط شويه خل في بخاخه وحطي عليهم شويه ميه كده، وابتديت ان انا ابخ المرايه بتاعتي على الناشف. بخي كده المرايه كلها واستني حوالي 5 دقايق 10 دقايق، يعني مجرد ما بتمسكي حتة منديل كده في فوط صغيرة بتاعة المطبخ اهي هوريها لك، ابتدي كده ان انتي مسحي بيها المراية كده على السريع. صدقيني بصي بتخليها زي الفل ولمعان طبيعي مفيش اي حاجة. عندك ملمع الازاز يعني عادي زي ما انا بقولك يعني ايه حاجات اقتصادية لو مفيش ملمع. هنا ما خدتش وقت مني وخلصت وبقت زي الفل وجهزت الحمام. كده انا خلاص قلت بقى ايه اخش اشوف ورايا ايه في المطبخ. هنا انا قلت اعمل لهم حواوشي كده، فابتديت ان انا بقى اخرط البصل. خلصت كده البصل، وهنا بقى ايه جبت قرن فلفل كده الحواوشي، يعني قرن فلفل كده صغير، لو في اطفال ما بحطش كله يعني بحط نص. وهنا عندي البقدونس خرطته هو كمان. وكده الخلطة بتاعتي بقت جاهزة. هبتدي بقى ايه احط شوية ملح وشوية شطة كده وشوية فلفل. عندك كزبرة ممكن تحطي شوية. وابتديت بقى ايه ان انا ادعك اللحمة بتاعتي كده، ادخل المكونات كلها في بعض كده وخلصت. قلت شوية عبال ما يجي ميعاد الغدا كده اعمل لي كوباية شاي، عشان كانت واحد خلاص دماغه بقى والاولاد وكده وعمالين يلفوا في رجلي، فقلت اعمل لي كوباية شاي اظبط بيها دماغي. هنا بقى يا جماعة خلصت بقى وشربت الشاي. قلت كان العيش دوت انا عندي تحت مني كده في فرن،
فحد بينزل يعمل العيش يعني في الفرن، يا اما ايه انا بجيب العجينة من تحت عند الراجل وببتدي ان انا افردها براحتي وقت ما بنعوزه نتغدوا يعني بنعملها. فجبت العيش بقى وابتديت ان انا افرده، واخد بقى ايه من اللحمة بتاعتي كده. انا بعمله بصراحة ايه بقى، يعني ما بعملش الرغيف مدور، لا بقسمه اتنين كده اهوت هتشوفوا. احط الاول الحشوة بتاعتي كده كويس اهو، ببتدي ان انا اتني الرغيف علشان كل واحد ياخد الرغيف بتاعه يبقى مقفول كده مفيش حاجة تقع منه. ده بالنسبة عشان عندي اطفال صغير. عايزة تعمليه مدور وتحطي الطبقة التانية فوقيه عادي يعني، بس بصراحة كده لما بيتعمل في البيت ويبقى نص كده بيبقى احسن بكتير. كده انا خلصت ده شكله. ابتديت بقى ارصه كده ايه في الصاجات اهو، وعلى وشه كده من فوق بتسقسقي عليه بشوية زيت، بيخلي العجينة تطلع طرية معاكي ما تنشفش من فوق، وفي نفس الوقت بيبقى لونه محمر كده، التحمير بتاعه جميل، هتشوفيه دلوقتي مفقفق كده وجميل. هنشوف كده. وبالشوكة بعد ما بخلص بدي فتحات كده بسيطة بس كده. شايفين بقى شكله بعد ما طلع؟ بص الفقفقة دي كلها واللون الحلو ده بيبقى من الزيت، وبيطلع طري مفيهوش اي حاجة. خلصت بقى الغدا وكده، فرحت بقى ايه لقيت الشمس خلاص بتروح، فاديت تنفيضة كده سريعة بقى للانتريه كده قبل ما ارجع الشلت بتاعتي عشان كل حاجة تبقى ايه على نظافة. كده انا بنضف الكنبة الكبيرة. تنظيف العادي يعني بتاعنا كده هو يعني كل يوم كده. انا عندي المكان بيكون شقتي يعني ايه المكان اللي انا فيه بيبقى فيه تراب دايما، كل يوم كده لازم ادي تنفيضة. وكانت هنا الشمس خلاص بقى ايه راحت، فابتديت ان انا ادخل الحاجة تاني جوه. بصي بتحسي كده بزهزهة كده والحاجة كده متشمسة وحلوة كده، ترجع كل حاجة زي ما كانت. كده بقى انا حطيت الشلت هنا بقى، دخلت على البلكونة كده بقى وقلت انشر، كان اخر حاجة خلاص. ونشرت بقى ايه كل حاجتي. واذا عجبك الروتين وعجبك الفيديو اوعي تنسيني في الاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنسينيش في اللايك وتشجيع حلو منك في الكومنت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.